بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات ورحمة الله وبركاته. نتحدث في هذه الحلقة عن ثالث المغالطات التي نتحدث عنها، وهي مغالطة الفرقة الناجية. هل بقي أحد لم يسمع بحديث الفرقة الناجية؟ إنه أشهر في الناس من كثير من آيات القرآن، وأكثر التكفيريون من ذكره ونشره حتى عاد في وعي الناس متواترا ثابتا. فما الحيلة وهو كذلك عند بقية الفرق؟ فقائل هذا الحديث حينما أثبته لم تجد كل الفرق بدا من نسبة نفسها للناجية. حيلتهم معه هو بالمضي في ضلالته، فصارت كل فرقة تجره إلى نارها كما يقول المثل. فإذا كان لا بد من الحديث فلتكن الناجية فرقتي والهالكون غيري. ناقش كثيرون هذا الحديث وحاولوا إنقاذ الأمة من ضلالته، إلا أن هناك من المسلمين من يصر على التمسك به سندا لما أقاموا عليه عقيدتهم من تكفير كل مخالف لهم. الحديث نفسه ليس هو ما أسس رأيهم، بمعنى أنهم ليسوا سمعوا بهذا الحديث فقالوا إذا نحن الناجي وغيرنا هم الهالكون. لا، هم افترقوا فأسسوا هذا الحديث، وجدوا فيه شهادة مدعاة للبشارة بهم فأذاعوه وتمسكوا به ورفعوا من مقامه وقاتلوا بكل ما يملكون لإبقائه في الواجهة. ولو استقرأت الفرق فستجد أكثرهم تكفيرا للمسلمين وتضليلا أكثرهم تمسكا به ورفعا لمقامه. كلما اشتدت قوة التكفير فيهم اشتد تمسكهم بهذا الحديث لحاجة في نفوسهم. يقوم الحديث على قاعدة خاطئة وخطرة، وهي أن الدين لم يكمل على عهد الرسول، مكذبين قوله سبحانه: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. لماذا؟ لأن كل الفرق التي تكفر بعضها لسبب أو لآخر من الافتراق فليس من بينها سبب واحد أصيل مما جاء في القرآن. فلا توجد فرقة من المسلمين لا تؤمن بالله والرسل جميعا والكتب جميعا، وأن القرآن خاتمة الكتب المنزلة، ولا تؤمن باليوم الآخر والبعث والجزاء والجنة والنار، وإن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، وسائر العقائد والأخلاق التي وصفها الله لعباده وما حرم عليهم وما أباح لهم. هل توجد فرقة تنكر من هذا شيئا مما هو في القرآن؟ لا. وكل اتهام لأي فرقة بإنكارها شيء من هذا فهو اتهام باطل واعتداء آثم. لا أحد من فرق المسلمين ينكر ثوابت القرآن، وهذه كتب الفرق كلها تقر بذلك. اقرأ أي فرقة
من هي التي تنكر الرسول، تنكر الآخرة، تحل المحرمات؟ إذن ما كمل به الإسلام لا ينكره أحد. اليوم أكملت لكم دينكم، ما كمل به الإسلام لا ينكره أحد. وكل اختلاف بين المسلمين هو في فهم أمور جاءت في الدين والقرآن أو لم تأت أصلاً. فلماذا يعودون بما اختلفوا فيه لينقضوا إيمان بعضهم بالدين والإسلام من أصله؟ ليست إلا العداوة والبغضاء والكراهية والخصومة والتنازع على الدنيا. فحديث الفرقة الناجية ليس له موضوع أصلاً. لا توجد فرقة ناجية، لا توجد فرقة انشقت عما كمل به الدين وعما مات عنه الرسول وهو دين. فما من فرقة لا تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالصلاة والصيام والزكاة والحج وسائر الواجبات، بل وسائر تفاصيل القرآن العظيم. فهذا الاختلاف في الإمامة مثلا يسقط كل كمال الدين. فهل الاختلاف في الإمامة مثلا، وهو الموضوع الذي اختلف عليه المسلمون، يسقط كل كمال الدين؟ أو الاختلاف في خلق القرآن، أو في مرتكب الكبيرة، أو في المتوسل لله بخلقه، أو في صفات الله أو المشيئة أو غير ذلك مما اختلف فيه المسلمون فرقاً، أيسقط كمال الدين بالخلاف في فهم جزئيات هي ليست من كمال الدين؟ هكذا هم يقولون. وقاعدة الفرقة الناجية هذا أساسها، وهو أساس باطل وليد الكراهية. ما هو نص حديث الفرقة الناجية؟ ألفاظ مختلفة كثيرة، إلا أن ما ادعى الأوائل صحته هم طريقان فقط في السند، وكذلك لفظان في المتن لا ثالث لهما. فأما الأول فعن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله قال: تفرقت اليهود على 71 أو 72 فرقة، والنصارى مثل ذلك، وتفترق أمتي على 73 فرقة. لاحظ هنا ليس فيها إضافة كلها في النار وواحدة في الجنة. الثاني، الرواية الثانية عن أزهر ابن عبد الله الحرازي عن أبي عامر الهوزني عن معاوية بن أبي سفيان أنه قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وآله فقال: إن أهل الكتاب افترقوا في دينهم على 72 ملة، وإن هذه الأمة ستفترق على 73 ملة كلها في النار إلا واحدة، وهي الجماعة. ما هو سند الحديثين؟ هذا يعني كلام أهل العلم في المسانيد. السند الأول مداره على محمد بن عمرو بن علقمة وجملة حصيلة رأي علماء الرجال فيه، يعني يناقشهم بما يقولون.
يقولون هذا الشخص رجل وسط. بعضهم لينه، لينه يعني عبارة عندهم تدل على التردد، يعني مو صلب، غير ثقة، يعني مترددين فيه. وبعضهم حسنه، قال حسن، وبعضهم بين آراء أخرى. هذا الحديث الأول. الحديث الثاني، مدار السند في كل الروايات بهذا اللفظ اللي هو في كلها في النار، على من؟ أزهر ابن عبد الله الحرازي الحمصي، يعني من حمص هو. ومحصلة الأقوال فيه، هشوف حديث الفرقة الناجية اللي فيها فرقة كلهم في النار بس واحدة في الجنة، هاي رجاله 3 شخصيات فيه، اللي هو هذا أزهر. يقولون فيه ناصبي يسب عليا، هذا قول علماء آخرين. في الضعفاء، هذا محطوط في الضعفاء. قول عالم آخر، إني لأبغض أزهر الحرازي، كان في الخيل الذين سبوا أنس بن مالك فأتوا به الحجاج. راح قبض على أنس بن مالك وجابوه للحجاج مقيد. فإذا هذا الرجل ناصبي يسب عليا، من رجال الدولة الأموية، عسكري من رجال الدولة الأموية، ضعيف. هذا اعتماد هذه الرواية. يعني كون أزهر الحراجي ناصبي يسب عليا، هذا لازم شوية نخليه على جنب. فهذا لا يعني بالضرورة أنه كاذب فيما لا يخص النصب. يعني هكذا قاعدة العلماء، أنه إذا شخص متهم في عقيدته بشيء، الأحاديث التي لا تخص موضع اتهامه ما يعتبرونها يعني ملغاة، إلا فيما يخص موضوع انحرافه واتهامه. وإلا يعني إذا كان هذا بنتركه لأنه ناصبي، فاللذين روى عنهما الآخرين أشد نصبا منه. من هما؟ معاوية أبو السابين لعلي. هذاك كان الحرازي يقولون أنه يعني في كل موضع يسب عليا صباحا مساء، 40 مرة يتفاول بهالصبح و40 مرة في المساء، يعني ما شاء الله. فمعاوية أبو السابين لعلي، وهو المؤسس لسب علي. والهوزني اللي هو الحرازي عن الهوزني عن معاوية، الهوزني حمصي جليس معاوية، فما عساه أن يكون إلا ناصبيا. ولو كذبنا كل قول لناصبي حتى لو لم يكن ذي علاقة، القول يعني ببغض علي، لما بقي من القرن الأول إلا القليل. فالنصب كان عقيدة في كثير من المسلمين بفعل السياسة. وعلماء الحديث نظريا عمليا لا، نظريا لا يعتبرون عقيدة المرء المنحرفة كافية في رد الحديث، إلا إذا كان الحديث يخدم انحراف عقيدته. في الموضع اللي هو منحرف فيه يخدمه، ما يقبلون أحاديثه. طيب هذا الحين الفرقة الناجية تخدم عقيدة هذا الناصبي أو هؤلاء النواصب الثلاثة أم لا؟ ومن الواضح أن الزيادة تخدم معاوية وحزبه، خصوصا بعد عام الجماعة. فسند الحديث الثاني
والإضافة التي أدخلت فيه على الحديث الأول واضحة الهدف من حيث السند ومن حيث المتن. من ناجين من الفرقة الناجية الجماعة، ما عليه الجماعة. لماذا يعظمون من مقام هذا الحديث؟ الحديث كما ترى حديث آحاد، واهن السند، خطير المقصد، فكيف جعلوه عقيدة؟ وكيف اعتمدوه شهادة وقدموه للمسلمين كأنه آية قرآنية؟ بل إنك لتسمعه على الألسن أكثر من غالب القرآن الكريم. فلماذا؟ ليس إلا لأنهم يكرهون. الكراهية والبغضاء والفرقة والعداوة هي مطلبهم، وعرسهم الذي فيه يرقصون ويزمرون. إنه طلقات النار في حفل زفاف مسعور، فمراجل قلوبهم تغلي بالبغضاء. يحبون الفرقة ويعظمون الفرق والمذاهب على أنها الإسلام. في أعناقهم آثام عظيمة ودماء غزيرة، أجازوا لأنفسهم شق الصدور واستخراج الضمائر، يحكمون بما اشتهت أنفسهم من العداوة وبما تحملت من الكراهية. الفرق والمذاهب عناوين آثمة نتج عنها أفعال آثمة أنكرت كمال الدين، فأضافت من مزاعمها مقولات جعلتها متممة لكماله، وأخرجت من الإيمان كل من لا يقول بمقولتها. جعلوا نسبة الحق 1:72، أي نسبة الحق يساوي 1 وهو ما أنا عليه وجماعتي، والباقي هو ضلال أو تضليل، وهم بقية المسلمين غيري، كل حزب بما لديهم فرحون. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم، سني شيعي زيدي أباضي، أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم، ما أنزل الله بها من سلطان، إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس، ولقد جاءهم من ربهم الهدى. في مقاييسهم إيمانه بالله لا ينفعه، بالنبيين لا ينفعه، بالملائكة والكتب لا ينفعه، باليوم الآخر لا ينفعه، بكل ما جاء به الله في قرآنه لا ينفعه، ما دام لا يقول مثلا بأن الصفات عين الذات، آية واحدة من إخراج المؤمنين عن الإيمان، أو أن لله يد، أو يقول ليست له يد، أو لا يقول إن القرآن مخلوق، أو يقول غير مخلوق، أو لا يقول إن الرسول أوصى، أو يقول لم يوصي، أو يقول التوسل بالنبي حق، أو لا يقول بل هو شرك، إلى آخر ما تعظمه الفرق من نفسها. خطر هذا الحديث على وحدة الأمة عظيم، لأن أنصاره هم أنصار المذاهب والفرق، هم حراس المذاهب والفرق. حراس المذاهب فرقة من القناصة، شغلهم التصويب على قلوب العباد،
الأسس المذهبية الظالمة للآخر كلها نتائج وعواقب سيئة لأخطاء في العلاقات ليست من الدين في شيء. التعبيرات الدينية المذهبية أو الطائفية التي تجر الأمة للغواية كلها تعابير مشكوك في ولائها أو انتمائها وحميتها للإسلام. التبجح الطائفي والتخبط المذهبي يفتح ثغرة للشيطان ليحظى بامتيازات خاصة. الاستفزاز الطائفي والمذهبي رعونة أخلاقية وليست كفاءة علمية أو سياسية. السقوط في الحبائل الطائفية والمذهبية سقوط في مرمى الأهداف الخاطئة. الشعارات والمزايدات الخاوية باسم المذهبية تارة والطائفية تارة أخرى هي مجرد محاكاة شيطانية لإيقاظ الفتن وإنتاج الأزمات الإنسانية. الإنسان القابل للإثارة الطائفية الدينية ليس سوى صلصال لين لا ثبات له على دين أو مبدأ. الحديث عن الطائفية الدينية ليس حديثاً عن مجهول أو مفقود، بل موجود وبقوة ولن يختفي طالما قبلنا أن يكون الوصفة السحرية لشرذمة من الطامعين. مأربهم ومصالحهم السياسية يريدون تحقيق مآربهم ومصالحهم السياسية باسم الدين تارة وباسم الطائفة تارة أخرى. عجزت عن تحقيقها بالعدل والإنصاف والنصيحة والاحترام والمحبة والسلام، فأخذت طريق الطائفية. مثل هذا التضليل كان ساريا في زمن النبي صلى الله عليه وآله. يأخذونك عن طريق الحق إلى طرقهم. كذلك كان المنافقون يفعلون. فاستمع لما يقوله سبحانه وتعالى بعقلك: إن تركت المذهبية والطائفية لك بقية منه. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. ما هو وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك؟ ما هو غرضهم؟ لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. يريدون دينا مفصلا على مقاس أهوائهم، فإن فعلت تكون حبيبا لهم، فإن خالفتهم فيما يريدون كفروك وضللوك وأبعدوك. هكذا تفعل المذاهب والفرق. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. تماما كأصحاب موسى وذبح البقرة، كلما ذهب معهم لوجهتهم انتقلوا لوجهة أخرى خدمة لما يضمرون. يسألون أسئلة لا ليتعلموا ولكن ليعجزوا الحق عن غايته. ما لونها؟ ما عمرها؟ غايتهم ألا توجد بقرة،
عشان تخلص من المسألة كاملة، نحط شروط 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 وبعدين ما نحصل هاي البقرة. فيا ترى ماذا لو لم يجد موسى بقرة صفراء؟ فكذلك المنافقون واليهود ومرضى القلوب يقلبون الأمور للنبي. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. إذن لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. الاستفزاز ما هو؟ يستفزونك. الله يقول في ذنون وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فيريدون أن يستفزونك من الأرض بالضغط عليك، كما تم استفزاز نبي الله يونس بالضغط عبر السخرية والاستهزاء. كانوا يسخرون منه ويستهزئون في الطرقات فلم يتحمل ذلك فذهب مغاضبا عليهم وعلى نفسه فضيقنا عليه أكثر. فهل كان يظن أننا سنوسع عليه لأنه نبي وأننا لن نفتنه؟ نحن بعثناه لأناس فلا ينبغي عليه أن يهرب من مهمته حتى لو كانوا حثالة وسخروا منه. هنا يجب أن تظهر المحبة، فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. فكذلك كان المنافقون يلمزون ويتغامزون ويسخرون، يسترقون النظرات الساخرة من النبي والمؤمنين حتى وهم في المسجد. هم يعرفون بعضهم البعض والنبي يخطب والمؤمنون جلوس، هما سهام النظرات يتبادلونها. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض، هذا يعرف صاحبه في ديك الزاوية وهذا في هذه الزاوية. هل يراكم من أحد؟ سر يعني بينهم. ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. فحال أصحاب الفرق والمذاهب أخلاقيا تجاه فرق المسلمين الأخرى إذ يستبطنون كرها واستهزاء وغمزا ولمزا كحال المنافقين. تشابهت قلوبهم في الكراهية وإن اختلفت عناوينهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.